الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم وعلى آله وأصحابه ذوي المجد والكرم، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته من العرب والعجم، وعلى من سار على نهجه إلى اليوم الأعظم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في سورة النحل: هذا لسان عربي مبين. وقال في سورة يوسف: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال في سورة الشعراء: وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، أنا أعرب العرب، ولدتني قريش، ونشأت في بني سعد بن بكر، فأنى يأتيني اللحن. فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. أيها الأخوة، إن اللغة العربية هي أم اللغات وأقدمها زمنا وقداسة، لأن الله تبارك وتعالى قد جعلها من لغات الأنبياء والمرسلين، كما روي عن آدم عليه الصلاة والسلام أنه تكلم باللغة العربية عندما هبط من الجنة واستوطن الأرض، وهكذا الأنبياء الآخرون، حتى اختار الله تبارك وتعالى النبي الخاتم من العرب العربة تكلم باللغة العربية الفصحى ويخلدها إلى آجال بعيدة، فصرفها الله تبارك وتعالى بنزول الكتاب المقدس، وبذلك بدي عهد ازدهارها ونشأتها الكبيرة الميمونة. شرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم باللغة العربية كما نرى في كتب الأحاديث، وألف النحاة القواميس والمعاجم، وكلل الأدباء أوابدها وشواردها، وقيد أهل الصرف قواعدها وخصائصها. فجميع الكتب من التفسير والحديث والفقه والتاريخ وأصول العلم والفن كلها في العربية، ومن يريد أن يتفقه في الدين ويتبرع في العلم فواجب عليه الحصول على اللغة بجميع مستلزماتها ومقتضياتها، إذ أنها مفتاح كنوز الكتاب والسنة وطريق إلى ذخيرة الكتب الإسلامية الضخمة الجمة، وليس على غنى عنها من يود التمكن من فهم الدين ونشر العلوم. أيها الإخوان، إنكم طالب اللغة العربية، فلا تكسلوا في حصولها والتمرن عليها نطقا وكتابة، وإن يأتيكم خسران عظيم يحفظها الله تبارك وتعالى مما يضرون، ويرزقنا تمليك الناصية العربية والحصول عليها كي نكون خير خلف لخير سلف. وأكتفي بهذه الكلمات.